يا شباب حافظوا على نظافة ديرتكم، لا تكتبون على الطوف. ترضون أحد يكتب على بيوتكم ويوسخها؟ أقول حجي حرك لا نكتب على وجهك الحين. شباب هالأيام ما يحترمون لا صغير ولا كبير. تذون روحكم وتذون غيركم وتخربون سياييركم. حجي تقنعنا يوم كنت بعمرنا ما كنت تسوي مثلنا؟ اقول شوف الحركة بس عشان